البلاصة هذه تعني لي الامان. الامان اللي ما لقيتوش حتى بلاصة كان البلاصة هذه. Alors انت كي تشوف plan كيما هكا شنو باش تحس؟ أنا إنسان نعشق التحدي مثلا. ملي خذيت الدرون حسيتها حرتني الدرون، خاطر قبل ما ناخذ درون كانوا فما des plans ما نجمش نتحرك لهم، ما نجمش نمشي لهم وكل. mais بال drone وليت نقولوا إنسان طير، تاخذ les plans les axes اللي حاجتك بيهم الكل، تاخذ des plans أول مرة تشوفهم معناها. donc خممت في ال dock هذايا avec des plans كيما قلت لك très calmes très douces، وتحدي هو في الاخر تحدي عملو انا، التحدي اللي عملو بيني بين روحي اللي انا حاب نخرج ال dock هذاك بعيون اخرى. اول مرة يتشاف، اول مرة يتشاف مثلا البحار القرقني بال vue هذاك، ولا من vision مختلفة جديدة على ال vision classique اللي نشوفوها كل نهار. احنا تو ماشيين للشرفية هكا ولا كي نقربوا لها تقول عليه الواحد اقرب لدارو، يعني دارو الاخرى، بحيث فما ارتباط اخر بالشرفيه، علاقة اخرى بالشرفيه. وهكا علاش هي تو patrimoine international. وقت اللي تسجلت في اليونسكو ما سجلوهاش هكاك وبرا، معناها ما يسجلوش n'importe quoi، c'est un patrimoine international. والله اول مرة بديت نصور في حاجات تميز قرقنا، ال calme وال charme نتاع قرقنا. بعدين اول مرة نطير فوق شرفي، alors la sensation غير عادية. ال principe نتاعها ياسر ياسر ذكي، كيفاش عملوه معناها باش الحوته تحصل في الدرينه، ويوريك ال chambre mort، ويوريك ال circuit نتاع الحوته كيفاش تمشي وكيفاش الشرفيه تتبع في الوحدة. هكا بالمحبة ماهوش سايبين بعضهم. الحوتة تدخل من هون. Une fois دخلت الغاديكاية ما عادش تخرج بالكل. ال texture نتاع الشرفية من فوق عبارة symbole. فما شرفيات تحسهم symbole romain، تحسها حاجة extraordinaire. ما شفتش أنا des plans نتاع شرفية من فوق الحق، donc قلت علاش لا نخدم صور الشرفية نوثقها.